رضا البدر. عنك حجولي هواي، قلت لهم ما تسوي هيك وياي، قالوا لي هسه تعوفك هسه تعوفك، قلت لهم ما تقدر اعلى فرقاي. عنك حجولي هواي، قلت لهم ما تسوي هيك وياي، قالوا لي هسه تعوفك، قلت لهم ما تقدر على فرقاي. لحظة، قالوا لي هسه شوف، قالوا لي هسه شوف شلون راح تخليك تعاني بوحدك وتبقيك جسد بلا روح. قالوا لي هسه شوف شلون راح تخليك تعاني بوحدك وتبقيك جسد بلا روح. حرت اجاوبهم اني، لك حرت اجاوبهم اني، قلت لهم ما معقولة تخليني اعاني. هذا حبك الي، هذا حبك الي صار لسنين، تالية تقولين للناس هذا المو زين. لك هذا حبك الي صار لسنين، تالية تقولين للناس هذا المو زين. هسه صرت اني مو زين، هسه صرت اني مو زين. كنتي قبل تقولي لي انت ترفع الراس، وهسه قمت تقولي لي انت تنزل الراس، هسه قمت تقولي لي انت تنزل الراس. إلقاء وكلمات مرتضى البدر.